قصيدة من قصة رحت أتمشى في الشمال الله الله وسويت لي قصيدة يا سلام وسميتها الوسمي الوسمي الله الله على الجرح يا أبو حاتم أقول أيوة. والله إني لا نويت هدله الخاطر وعومي لا عطنا بشلة الشلة عقبها الحين النفس راح لكن الشلة عقبها بشلة لازم راح يا أبو حاتم الله الله أقول والله إلا نويت أدله الخاطر وعومي أضرب ديارا عليها من الوسم سحابي جوها فنان وكاسيه ربي بالغيوم يعشبها توما طلع باذلها عقب الغياب يا علي قم شغل الجيب تفداك الرخوم شيكه من كل حاجة وعجل بالذهاب يطرق الموتر ولا وصلت أم الرجوم يقفل الجوال وعرض شريحتها الترابي وركب الكنود وخلى الإشارة فالعمومي لا تشغل لا برامج ولا شوفه السنابية الله الله أقول أطرق الموتر ولا من وصل ثم الرجوم يقفل الجوال وعرض شريحتها الترابي وركب الكنود وخلى الإشارة فالعمومي ولا تشغل لا برامج ولا شوف السنابي واهذب الممشى شمال وتعاير للعلوم ينشد البدوان من عس منهم في جلابي ثم لعينت روض الخضر يجل الهمومي منظر ان يخلي الشايب يعود شبابي لا تعدى والطرب والوناسه ما تدومي وهذه الدنيا عنا والذهاب ابلا ايابي هذه دياري وشف يجيها كل يوم رفقة اللي يعرف الله من صلى وتابي يا سلام يا سلام ما شاء الله ما شاء الله ها تاخذ نفس ولا تعطينا اللي وراها والله اللي